اخوان، واش هذا niveau ديال الصحافه؟ واش هذا niveau ديال الصحافه؟ شوف، راه ما غنهضرش على الخسارة ديال الوداد، حيت انا قلت لكم نتوما عارفين في هذه القضية ما كنتشفاش. انا ما كنتشفاش، كنضحكوا، كنطروليو، كنضحكوا، نطلعوا على بعضياتنا، ولكن ما كنتشفاش. غير نوصلكم غير واحد الرساله: في التصريحات ديال هاد الصحفيين هادو خاص يتعاود فيهم النظر. بر هاكا البطاقه، واش هذه اسئلة ديال صحفي قاري، صحفي متخرج من معهد عالي؟ واش هذه هضره؟ المهم هاد الصحفي راه تبارك الله باينة فيه قاري وباينه فيه واصل، باش ما نظلموش. تصنتوا وسمعوا شنو قال. هادشي اللي غنقول لكم انا. السلام عليكم، سفيان بلغيت من جريدة أرض بلادي. السؤال المطروح: واش ممكن في الماتش الجاي نقدروا نشريو شي لعابة باش يقدروا يعني نربحوا ان شاء الله الماتش الجاي؟ واش المدرب كان صارم، يعني عادل في هذا الماتش هذا؟ والجمهور يعني كان كثيف، ولكن كيبان لينا الجمهور بزاف كاين في ال terrain ولكن ما مجموعش، ما كيبانش في الداخله. في الباب كيبان لك يعني جمهور كثر، ولكن في الداخل ما كيبانش لنا الجمهور يعني مجموع في واحد البلاصة اللي يقدروا يشجعوا اكثر فاكثر. اخوان، واش هادو اسئلة هادو؟ اخوان، واش هادو اسئله؟ واش الصحافي كيسول سؤال بحال هذا؟ واش غتشريو لعابه في الماتش الجاي؟ واش حنا لاعبين tournoi ديال رمضان؟ انت اش كتخربق نتايا؟ وتا هاد الناس هادو اللي عاطينو هاد البطاقة ديال الصحافة هادو راه خصهم المحاسبة. هادو ترى خاص اعاده النظر في هاد الشيء اصاحبي. ترى ما يمكنش واحد كيمشي يقرا، كيمشي يخلص عام في ال privé، كيجي كيعطوه صحافي، ياك صحفي نزيه. وترى الصحافة راه الناس كيقراو عليها في معهد وكياخذوا الماستر، وشوف تشوف واش كيعطوهم ديك البطاقة ولا لا. تا بنادم اصاحبي راه ما فهمتش انا، ولا بنادم ماشي التليفون وكيجي كيسولك: لا راه عندي بطاقة الصحافه. تا منين جبتي بطاقة الصحافة صح؟ تا واش هادو اسئلة هادو؟ تا بنادم راه مريض، راه الخوت راه بزاف هو. تا واش هاد الاسئلة هادو؟ وشوف، والله تا الركراكي هو اللي كيعرف ليكم، الركراكي هو اللي كيعرف يجاوبكم. ما نكذبش عليكم، انا كظالم داك السيد، والله الا كظالم. هو اللي كيعرف يجاوبكم، هو اللي كيعرف ليكم، كيعطيكم، والله كيعطيكم.